محمد العباسي لاعب المنتخب التونسي ولاعب شبيبة القيروان، يعني بعد ثلاثة مقابلات ودية، انتصار يوم امس على الاتحاد المنستيري واليوم انتصار امام النجم الرادسي. في المجمل محمد العباسي سجل 17 نقطة، مقابلة محترمة في لقاء اليوم امام النجم الرادسي بعد عودة من المنتخب التونسي. ما سجلتش معناها 17 نقطة معناها بالسهل، الأكثرية عاونوني صحابي، معناها مش بالسهل باش ماركت 17 بونتو. صحيح واحد خدم وتعب من عملاوي، لأن نخدم وحاط في قلبي معناها باش نخدم، ومشيت ال préparation مع l'équipe nationale زاد عاونتني برشا وخذيت expérience كسبت le niveau. اما احنا لهنا توا في JSK راهو مش كيما برشا équipe ات، معناها احنا لهنا في ال JSK تلقى ال groupe كله مع واحد، الاولاد الكل اخويا تصير فينا extra، معناها لا حد يعيط على حد ولا معناها جولة هيك. محمد يعني كما قلت انت جو شبيبة القيروان كل اخوه، يعني solidaires الكل. اليوم هذا ما مكن معناها فريق الشبيبة وصلتوا لبعض الاحيان فرق 17 18 نقطة، لكن فريق الشبيبة في الزوج دقائق الاخيرة يعني تراجع نوعا ما تكون معناها يعني التراجع هذا ما نقولوش يعني غياب التركيز او يعني مقابله اليوم امس ضد الاتحاد المنستيري يعني اثر شوية على physique بعض اللاعبين. C'est normal، احنا ساعة في période نتاع préparation physique، معناها هذوما الكل ماتشات amicales قاعدين تحضير الموسم، فهمت؟ اما وبالطبيعه البارح فما برشا كيما انا البارح لاعب 40 دقيقة، مروان 35، معناها الاولاد الكل لاعبين برشا وقت، c'est normal اقل من 24 ساعة باش ت récupérer صعيب برشا، اما ça va ال rythme باهي، défense باهي، l'attaque باهي، ونكملوا نخدموا على روحنا، ان شاء الله ربي يوفقنا. شكرا.